Caesar salad صحية ولل diet. يلا نعملها مع بعض. رح استخدم ال tenders من تمام. رح نبدأ بنقع الدجاج، عصير الليمون، زيت زيتون، بهار دجاج، شوي من القرفة، اوريجانو شوي، شوية فلفل اسود، 3 معالق لبن، معلقتين كبار من اللبنة، مايونيز light، خردل، بهار البصل، رشة صغيرة من الملح، شوي من الفلفل الأسود. رح أضيف بارميزان معلقة، وهيك صارت الصوص جاهزة. شوي من زيت الزيتون عشان نشوي الدجاج. نبدأ نقلبهم. لنجهز السلطة عنا الخس، وهلا رح نحط الخبز المحمص، بعد هيك رح نحط شرائح الدجاج المتبلة والمشوية، رح نحط الصوص ال diet اللي عملناها بطريقة صحية، وآخر إشي رشة من البارميزان. ال Caesar salad العادية فيها سعرات ودهون كتير، فيها 480 سعرة حرارية، 40 جرام من الدهون، 23 جرام carbs و10 جرام بروتين. أما الطريقة الصحية فيها 250 سعرة حرارية، 9 جرام من الدهون، ومننزل النشويات ل 15 جرام، وبنرفع البروتين ل 28 جرام. جربوها رح تعجبكم.